به. عيل سولي رقصة بياع يبلي واحد كرك يلا بياع طق سيارة بوليس يلا يلا سولي رقصة ثانية رقصة البطريق ولا 6 8. يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. حلو زين مكانه حلو ديكوريشن ماله حلو سولي رقصة المارشميلو ربعناها فوق كله كامل كيلو. رفيجك طايح كتفه كان يهزه هز جاي من زامه والليل مبيش في عبوري يا ولد لان احنا شايلين هالليلة يوبا شيل. اقول عطني رقصة طق لي صرناي اقول عطني رقصة كلمة تاي اقول سولي